السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ بالصلاة على محمد وعلى آل محمد. شلونكم شباب اليوم صورنا لكم فيديو كيف تعرف بين بيض طيور الحب فاسدة أو غير فاسدة أو صالحة أو بعدها طازجة. شباب أني جبت قلاص مي وهاي عندي 3 بيضات مال طيور البادجي. هاي 3 بيضات مال طيور البادجي أو طيور الحب، وحبيت أنا أصوركم. هذا قلاص مي ما يحتاج لا ضوء ولا تطفي الكهرباء وتدخل غرفة ظلمة وعتمة. أجيب لك قلاص مي وهاي راح نخلي البيضة أسته. إذا البيضة صارت في أسفل يعني البيضة هنا بالأسفل يعني هالبيضة طازجة. أما إذا صعدت لي فوق شوية يعني البيضة صاير لها مدتها أسبوع أو وصلت إلى الوسط إهنا أو إهنا، يعني البيضة صاير لها أسبوعين إلى 3. بما البيضة إذا طافت فيعني البيضة فازة وغير منتجة. وإن شاء الله راح نجرب وراح نجرب أول بيضة. هاي أول بيضة شباب، هاي راح نزتها. هاي أول بيضة، هاي ذبيناها بالمي. هاي البيضة طافت يعني البيضة غير صالحة. هاي البيضة طافت بالمي يعني البيضة غير صالحة. شو البيضة الثانية وين بنجربها؟ هاي البيضة الثانية، هم البيضة الثانية همين طافت يعني البيضة هم خربانة، ما بيها لقاح أو ما ملقحة. البيضة يعني مدتها أكثر من 21 يوم صاير عليها. هاي البيضة الثالثة هم، هاي البيضة الثالثة هم فازة. يعني طيورك يظلن 21 يوم عليهن وانت تصرف عليهن أكل وشرب وبالأخير يطلع البيض عندك فاسد. أنا هاي البيض أخذت من كل عش بيضة، يعني لأن نعرف طيور الحب تبيضها من 5 إلى 6 إلى 9، اكو بيهن اكو 4 اكو 3. فأنت راح تحتار وما تعرف ما هو البيضة الصالحة والفاسدة مثلا، أو البيضة ما بيها شي. فأرجو أن تجربون هاي الطريقة، حلوة وطريقة يعني مؤكدة 100%. أن تخلي البيضة بالقلاص مال مي ويبين بيض إذا طاف يعني البيضة فازة ما بيها شي. أرجو يعجبكم الفيديو ولا تنسوا الاشتراك واللايك ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.